سمعوا هاد القرعة اش دار. هاد القرعة سيدي كان خدام في واحد البار. هاد البار كانت bar restaurant، كانت واحد الحانه، وديك الحانه فيها مطعم وحانه، وكانت في واحد البلاصة مقرة، وكانت جات هاد الحانه بين واحد الفيلات، وكانت هي عبارة على فيلا ما بين الفيلات، ولكن كانت مقرة. عمر دوك الناس ديال ديك الحومه ما شكاو بديك الحانه بديك البار، ولا قالوا راه السكريه صدعونا او لا كذا ولا كذا، ان كانت مقرة وكانت تيجيو لها الناس من ديك الطبقة شوية كي نقولوا محترمه، ناس محترمين موظفين في الدولة، كذا كذا كذا، ناس عندهم فلوس، كانت تيجيو لديك، لان كانت ديك الحانه كانت شوية زايدة في الثمن، وكانت نقية بزاف وكذا وكذا، وكانت اللي مسؤولين عليها ناس فرنساويين، كان واحد نصراني هو ومراته هما مسؤولين عليها، كانت تابعه هي لواحد الشركة هذيك، كانت تيجيو لها غير دوك الناس الكبار ديال الشركة، بحال الميس تيجيو لها الناس الكبار ديال ديك الشركة، شركة كبيرة، ولكن بعد ولا تيدخلوا لها بعض الناس عاديين كذا تيدخلوا تما. انا كنت ندخل لديك ال restaurant وكنت نمشي ليها انايا، وكنت عندي علاقة بواحد الفرنساوي من دوك الناس اللي هما مكلفين بها، وكنت نمشي بعض المرات مع صحابي لتما، كنا تنمشيو وكنا تنقصروا تما. وهذا الشيء كان في واحد الوقت اللي كنت انا célibataire، انا في البوليس ولكن كنت célibataire في الايام الاخرى قبل ما نتزوج، كنت ندوز تما، كنت نقصر تما، تنقصر مع صحابي مع كذا مع كذا مع كذا. واحد النهار قلت انا في واحد الحلقة، قلت انا واحد النهار كليت المعجون، قلت انا كليت المعجون، صابوه شي اخوان وصابونا حنا واحد المجموعة ديال الدراري في الحومه، حنا شباب ايام الطيش، وكليت المعجون، وقلت لكم ذاك التاثير اللي اثر عليا المعجون، انه سبب ليا في الخوف الواحد لحد ما يتصورش. وكنا ذاك النهار كنا مشينا للسينما وتفرجنا في واحد الفيلم ديال دراكولا، وراكم تتعرفوا الافلام دراكولا، الناس تعرفوا اللي في العمر ديالي تعرفوا الافلام ديال دراكولا. كنا تندخلوا تنخافوا، ما كانش عندنا تجارب، تنخافوا بصح، تنخافوا بداك دراكولا وديك وداك النهار كلينا المعجون مشينا تفرجنا في فيلم دراكولا، ومن تفرقنا في الليل وجايين في الليل كل واحد غيمشي لدارهم. والاحياء ديالنا بحال ذاك الوقت كانوا احياء ما فيهمش الضوء بحال دابا، تلقى بولا هنا بولا لهيه بولا لهيه بولا لهيه، كانوا احياء مظلمة فيها الظلام، والزنقه ديالنا كانت مظلمة. ومشيت والخوف هذاك المعجون دار ليا الخوف، وزاد كمل عليا الفيلم بالخلعه، وزاد كمل عليا، وجيت قدام دارنا ونلقى واحد القطة واقفة، ومن زهري قطة كحلة واقفة قدام بابنا، وانا عرفتي جاتني بحال ديك القطة اللي مع دراكيلا، واحد القط مع دراكيلا تيبان تيدير ماو ماو تيخلع، وبان لي هكا قلت بسم الله الرحمن الرحيم، وبديت تنقول ليه سير سير سير، وهو داك القط واقف، وتنقرب حداه تندير بشي حجره ها ترمي عليه، وهو وقت يدير فيها، قلت صافي هذا الجن، هذا الجن صافي ما فيه على هذه. وانا نبقى نغوت قدام الباب تنقول الوالدة الوالدة امي امي اختي سعيدة، بقيت تنغوت حيت هما كانوا نعسوا ديك الساعة، كانوا تينعسوا بكري وانا كنت في السينما، وانا زعما راني شاب، وبقيت تنغوت شوية ويتحل الوالدة قالت لي مالك؟ قلت لها نعستو، قالت لي انا نبقاو نتسناو فيك ولا نعسنا، دوز تدخل تغدى تمشي لشغلك. وهي تهز ديك القط، هزاتو ما هربش القط، انا من حلت الوالدة والقط ما هربش وهو قدامها، عاد زدت دخلت مزيان، قلت نقول لها عندك القط، قالت لي مال القط مالو، وهي تهزو، وقلت لها منين جا هذا القط؟ هي قالت لي جابت اختك هنا ديال الجيران هذا، قلت لها ما عرفتو انايا، قال الجيران قلت لها عطاو القط ديالهم، ما تيق بيا، قالت لي خفتي من القط مالك خلعك؟ قلت لها لا ما خلانيش، عطيو الجيران عطيهم القط ديالهم. واليوم لما تنقول لكم انا كنت نمشي ديك ال restaurant اللي فيه حاله، ربما من بعد الناس غيقولوا كان سكيري كان سكيري ولا كان تيشرب ولا كان كذا ولا كذا، وتنقول لكم هذا الشيء كان في ايام الطيش، ايام الطيش، التجارب زدنا فيها، حنا ما عندناش ولاد وما مجوجين شيء، وكل واحد يتجوز في حياته، كل واحد شاف الجميل والقبيح وكذا وكذا وكذا، وما يمكنش لي انا نبقى نقول لكم غير حاجة اللي فيها زوينة، حتى حنا كنا درنا بعد الفعايل. على اي، كان هذاك القرع خدام في ديك ال restaurant، وكان هو رجل اسمر، وكان فيه الضحك وفيه القجمه وفيه كذا وفي كذا، وتيسربي بواحد الطريقه، وكان منور، وكان فيه القشابه، وكنا تنبغيوه كاملين، وكلشي كان تيتهلا فيه، كلشي كان تيعطيه، كاع الناس تيسربيهم تيتهلاو فيه. وكان قاد بديك ال restaurant، خدم هنا وهز دوك الطباصل هنا أربعة خمسة كذا، وهز الكيسان بحال هكا، والراجل حريفي حريفي في الخدمة ديالو. وكان عندي بعلاقة جمعتنا القشابه كما تيقولوا، انا وياه كنا تنضحكوا بزاف وتنتعاودوا النكت بزاف، وكان تيرحب بيا وكنت تنتهلا فيه ومداز الايام. من بعد انا تشغلت مع الوظيفة ديالي، مع الخدمة ديالي، تشغلت وانتقلت من مدينة القنيطره الى مدينة الرباط، من بعد منا الى مدينة تطوان. ما بقيتش شفتو، ولكن ديك القهوة تسدات، هذيك القهوة تسدات، جاتني الخبر بان تسدات. علاش؟ ديك الشركة تحولات او مشات فحال هذيك الشركه، تسلمات المغاربه، خداوها مغاربه. هي كان الاصل ديالها ناس اجنبيين فرنسيين، تعطات المغاربه، واللي خدا التقاعد خداه، واللي كملوا ليه التقاعد ومشى فحالو مشى، ولات شركة اخرى، ولات كذا اخرى، وتسدات هذيك. للاسف تسدات، لانه كانت زعما داك الشيء كان زوين فيها. ومشى بحالته القرع، داك القرع مشى بحالته. وليت انا بعض المرات تنصادفو في الطريق، لاباس بخير، ما بقاش هو داك القرع اللي كنت عرفت انا في واحد الوقت، الضحكة وكذا وكذا. مسكين دهشر في حياته. وسلمت عليه واحد المرة وجلست تخويت انا وياه، وقلت له شنو تدير دابا؟ قال لي والو السي عبد القادر. قلت لي وانتم كاين القهاوي دابا كاين؟ قال لي اش غتخدم؟ قال لي خدم شحال من قهوة دابا، من خرجت من الخدمة شحال من قهوة خدمت فيها، هادو غير ديال القهوات العاديين، قهوات وكذا كذا كذا كذا. اشنو المواطن كاع ما تيشوف فيك، ما يعطيكش حتى درهم في ال pourboire، والقهوة اش غيعطيك مول القهوه؟ اشنو تيعطيك؟ وحرت عليك 8 السوايع. قال لي هلكونا صحتنا وكذا وكذا وكذا، في الاخر يدور فيك على والو ويجري عليك. وهنا تنقول واحد القضيه، وهنا تندير واحد الخرجه. هاد الناس الكراسن ديال القهاوي، الكراسن اللي في القهاوي تنسميهم حنا الكراسن، اما برا ولا تيسميهم سيدي، مسيو. تقولش لي ال garçon، تيقول لي مسيو، سيدي. هاد الناس تيسربينا في القهاوي، تيجيبونا قهوة ويجيبونا اتاي ويجيبونا كذا كذا، تتعطيه شي pourboire درهم ولا 2 دراهم تعطيهم ليه. هادوك 2 دراهم اللي تيجمعوهم راه تياخذهم هو الا كانوا ثلاثة كراسن ولا اربعة تيفرقوا مع بعضياتهم وتيعطيو داك اللي تيعصر القهوه، حتى هو تيعطيوه. بعض المرات تيعطيو داك اللي تيتخلص حتى هو، ما كانش مول القهوة تيكون خدام، تيفرقوا مع بعضياتهم. وهذاك ال pourboire تيلعب واحد الدور كبير بالنسبة لهم من الناحية الماديه. الا داروا في العشية غير 30 درهم 40 درهم تتنفعوا، لان مول القهوة عمره ما تيعطيه ديك ال mandat الكافيه. راه كاين ما تيعطيهمش حتى السميك، وتيحرثوا عليهم 8 السوايع 10 السوايع وما تيطحنوا وواقفين، ما يقدش يجلس. كاين شي قهاوي شفتهم انا ما يقدش داك ال garçon سالا ياخذ كريسي ويجلس، لا، خصو يكون ديما واقف. وقلت لكم ديك 30 درهم تيجمع ولا 40 درهم ولا 50 درهم اللي تيجمع من les pourboires راه تينفعوهم مساكن، ديك ال mandat العيانه اللي تيعطوهم راه ما فيها باس. الواحد يتعلم هذه القضية هذه. انا تنشوف بعض الناس تيكونوا، تنشوفهم انا تيكونوا جالسين في الطابله خمسة ستة ديال الناس، وتيسربيهم داك ال garçon، تيسربيهم كاملين، تيعطيهم، وهم تينوضوا واحد تيقول شحال عندنا، تقول قدا وقدا، تيخلصوا في داك الشيء اللي شربوا لهم فحالهم، ولا يمدوا ليه شي حاجة في يديه. هادشي للاسف خصكم تعرفوا، هذوك الناس راه واقفين على هادشي، ولا عاوناهم راه مزيان تنعاونوهم، راه عملية احسان من تحتها تتكون. هاد السيد كما قال لي مسكين القهوة العادية ما عندك كيفاش دير لها خاي، والدراري باقيين عندي صغار السي عبد القادر. قال لي ودابا حنا مع الاصدقاء ومع الخوت اللي كانوا تيعرفونا تيلقاونا تيتهلاو فينا كذا كذا. فهمتوا بانه معنى ليا بانني خصني نتهلا فيه، وفعلا الله يقبل مني تهليت فيه. وقلت لي انت نتبادلوا التليفون، كان شي حاجة عيط ليا مرة مرة وكذا وكذا وكذا. ودارت الايام ودارت الايام على ذاك اللقاء الاول. تقريبا واحد السنة تقريبا، ورجعت للقنيطره نخدم في القنيطره. رجعت وبديت خدام في القنيطره، في البوليس، في السلطة القضائيه. وتلاقيته واحد النهار وقال لي: عيطت عليك ما تجاوبنيش يا السي عبد القادر، شحال من مرة عيطت عليك. قلت لي: ما يمكنش، نشوف التليفون اللي عطيتك. عطيته التليفون، لقيت واحد الرقم غلط ديالو في التليفون. قلت لي: شتي، هذا ماشي الرقم ديالي، خديتي الرقم غلط، خديتي الرقم غلط. انت قيدتي؟ قلت لك: واش قيدتي؟ قلتي لي: ايه، وانت ما قيدتيش مزيان، هذا الرقم ديالي الصحيح. وقال لي: غير العواشر وكذا وكذا، تنعيط للخوت وكذا كذا. قلت لي: ما كاين حتى شي مشكل. عاود تهليت فيه وقلت لي: شوف، من يكون عندك شي مشكل انا دابا كاين وموجود هنايا، عيط عليا. كانت عندنا علاقة بيض مزيانه هذاك السيد، وكنت نحترمه وكان تيحترمني. وقلت لي: شوف، انا لا لي شي خدمة غادي نعيط لك، لا لي شي خدمه. قال لي: واه، هذا انا مزوق فيك، لا بالك شي خدمة اللي كان راك عارف الخدمة ديالي انا وكذا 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 وكذا. مشى. تلاقينا واحد النهار، قال لي من جديد، قال لي: ودي وليت خدام مع واحد الشركة سميتها باي، وهاد الشركة كانت ديال الترحيل، ديال الرحيل، ديال الرحيل. قال لي: وانا خدام معاهم، ولكن للاسف السي خراز الخدمة معاهم مزيانه، ودوك ال clients ديالهم تيدوروا معنا وتنديروا لهم الرحيل، والرحيل تنديروا في l'emballage. لما تيجي شي واحد تيبغي يرحل تمشيو للدار ديالو، وحنا اللي تنديروا الرحيل في الكراطان وفي داك الشيء وهذا وهذا، وتنهزوا للمدينة فين بغا. ولكن انا الا كان شي رحيل هنا قريب وسط المدينة ولا كذا ولا كذا ولا كذا، ما تيخدموني شيء. ولكن شي حال الا كان شي رحيل بعيد غيمشي لشي مدينة اخرى تنمشي وتنعديو. قال لي: تنعديو. قال لي: ولكن هذا المعلم هذا دابا حتى الرحيل اللي قريب هنا، الرباط ولا مثلا سيدي قاسم، سيدي سليمان، نواحي القنيطره اللي قريب ما تنمشيش، ومتى تكون بعيد مثلا اكادير ولا كذا تنمشي، وتما فين عندي حق نتخلص للاسف. ولكن ما عندي ما ندير، انا صبر معاهم. قلت له: ودي غير صبر، ما عندك ما دير باش تلقى شي خدمة ليه بحال الخدمة اللي كنتي فيها قبل، ديك ال restaurant كما كنا جميع معاك، راه ما تلقاها شيء. واليوم انت تشوف تيدخلوا شباب وبنات، تيدخلوهم تيخدموا في هاد القهاوي وفي هاد الحانات، تيعزلوهم. للاسف في العمر ديالك ما بقاش تيبغيوهم، ما بقاش تيبغيوهم، تيقولوا غيحسب عليا التقادم ورطو التقاعد وكذا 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 وكذا. عدي في خدمتك والله يعاونك. حتى لواحد النهار وعيط ليا مع 9 الليل، قال لي: السي خراز. نعم، كيدير؟ شوية لاباس؟ بخير؟ كذا كذا. قال لي: ودي حنا غاديين بالرحيل الحسيمه لواحد السيد، غادي ليه بالرحيل ديالو. الله يرحم والديك اللي غدير فيا واحد الخير السي الخراز، غادي تمشي لداري، انا غنعت لك داري فين ساكن، غنعتها لك وسير لداري، راه المراة بغات تولد، انا مزوق فيك، ما لقيت لمن نعيط. سير عافاك هزها بطوموبيل تكون ديال ال maternité، انا مزوق فيك، راه معاها واحد اختها تما ومعاها واحد الجار الجيران، الله يرحم والديك. راه ما بغاش يهزهم شي مول الطاكسي، قالوا لي انا، قال لك بغا يهزو مول الطاكسي، ما بغاش يهزو مول الطاكسي لانهم يمكن ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة ولا ما عرفت. عافاك الا ما غيخطفها ليا، لكن انت تما، او صيفط شي واحد اللي تعرفوه يهزها يديها، او شي طاكسي انت تغلب عليه يمشي يهزها، الله يكثر خيرك. قلت لي: لا، انا غنمشي، انا غنمشي، انا غنمشي لتما. ونعت لي الدار، هو ينعت لي الدار ديالو. هذيك الحومه تعرفها مزيان انايا. قلت لي: غير يخرج شي واحد، يخرج واحد، كان واحد الطاحونه تما، الطاحونه. قلت لي: وقف حدا الطاحونه، شي مراة ولا اختك ولا بنت ولا عمك يخرج حدا الطاحونه باش يعرفني على الدار ونمشي ندخل لها نهزو السيده. في الليل كانت شوية الشتاء. انتقلت لي والحمد لله من لقيتيني مسالي. هزيت طوموبيلتي ومشيت حتى ديك الحومه، مشيت لديك الطاحونه، لقيت واحد المراة واقفه، مراة غليظة واقفه، شيرت عليا لان عرفتني: سي خراز، سي خراز. وقفت، رجعت عندها حيت قدامها في الاول بقيت واقف تنشوف لها تجي. عرفتني تنقلب، قالت لي: اجي سيدي، كي داير؟ شوية لاباس عليك؟ كذا كذا. اجي خويا، ها هي السيده، ها هي. دخلنا في واحد الدور قدام، دور قدام قدام، بحال هادو دابا اللي تيهرسوا، اللي تيهدموا في الدار البيضاء وتيهدموا في l'ancien في الرباط وداك الشيء، دور قدام. دخلت في واحد ال couloir على رجليا، دخلت في واحد ال couloir تابع ديك المراة، داك ال couloir طويل وسط دوك الدور، في ديك البنايه، في واحد ال couloir طويل، في الراس ديال ال couloir كاينه واحد الدار. انا تنمثل لكم الدار كي دايرة. كاينه واحد الدار، حنا الباب ديالها عندها يلاه واحد الضوايه الوسط، ضوايه تعطيها الضوء. كاين شي بيوت هنا وهنا، كاين واحد الدرجة تيطلعوا الفوق، وكاين واحد البيت ليه في ديك السيده. هذيك السيدة مولات الدار قالت: يا سيدي، انا مولات الدار، كاريه لهاد الناس الساكن، كاريه القرع مراتو، وكاريه لهاد السيد بيت، وكاريه لهاد بيوت مكريين، والقرع ساكن تما. دخلت، قالت لي: فين هي المراة؟ يلا باش تخرجوها. لقيت ديك السيدة الاخرى، قالت لي: انا اختو. مسكينه مراة ما في حالهاش، ديك اختو ما عندهاش. قالت لك: راه عيطوا عليا وكذا، راه جيت على رجليا، والله ما لقيت حتى فلوس الطاكسي، جيت تنجري من دوار جاف الله، واحد الدوار بعيد شويه. قالت لك: من دوار جاف الله جيت تنجري، والشتا وهذا وهذا، ما لقيتش حتى فلوس الطاكسي، وانا نتسناو شي triporteur يهزني ولا شي كروسه، ما كاين شي، والطاكسي تيغليو. مشكلة هذه. هذيك المراة الغليظة قالت لك: انا مولات الملك، وهي ما ساكناش تما، هي ساكنة بعيدة عليهم في واحد الدار اخرى. قالت لك: عيطوا عليها، قال فلانه عتقيها راه بغات تولد، لان ديك الدار الداخل ساكن واحد الشيباني ومراته، لا حول ولا قوة لهم. ساكن واحد خينا، قال لك الفوق، قالوا لي هو، قال شي واحد الزوفري ساكن الفوق، ساكنة واحد المراة تما. هذيك المراة ما عطاتهمش المساعده، كانت غير واقفة تشوف. انا بغيت ندخل عندها، قالت لي: لا بلاتي عافاك، ما تدخلش حتى تستر، المراة حامله غتولد، حتى تستر. قلت لها: bon، انا غنوقف قدام الباب، ولكن شنو هي هذه تستر؟ اي حتى تلبس حوايجها. هي كانت لابسه حوايجها، ولكن باش تكمل اللبسه ديالها، باش دير الخمار، دار الخمار كحل تماما ما تيبانش وجهها، ودارت les gants مغطيه وجهها ودير les gants، وتتوجع تتوجع. اخو سي خراز، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك السي الخراز. قلت لها: زيدي. لا زيدي. عندها جوج ولاد، عندها واحد البنت صغيرة صغيره، عندها شي 4 سنين ولا كذا، وعندها واحد الدري بان لي بحال عنده شي 7 سنين. ثلاث ولادها، غير ولادها هما مخرجين ديك المراة هازينها. انا شفتهم، انا بغيت نمد يد المساعده. قلت لواحد السيدة ديك اختها، قلت لها: انا نشد عليك، كانت مرا شوية عامره. قلت لها: نشد. قالت لي: لا لا. هي قالت لي: لا لا، ما تنسيش السي خراز عافاك. ولا ديك السيدة مولات الدار قالت لها: خليه يشد يعاوننا يشد. قالت لها: لا، ولا خلي، لا الراجل لا. زعما انا الراجل ما نقيسها شيء. اي السيدة متشددة ومعقدة من ذاك النوع، راكم تتعرفوه. انا مشيت لطوموبيلتي، بغات تدخل، هبطت ال coussin اللي حدايا، هبطته شوية مزيان، وقلت لها: دخلوها القدام. دخلوا السيدة القدام، دخلوا دوك الجايات ركبوا اللور، هي ركبت القدام باش تبقى شوية مرتاحة على ال coussin ديالها. ولو ولا ديك البنت، بنتها الصغيره، ولا بغات تسكت بالغوات، ولا بغات تسكت، حتى بكات خو ولا خواتها هو تيبكي، وتتقول لهم: دوز عند امي. بغات هذيك البنت تدوز بيني وبين امها، تدوز عند امها. تنقول لها هذيك المراة: واش ديها؟ قالت لك: اودي راه صعيبه، مولفه امها. هذيك خدت القرع تتقول لي: راه مولفه امها. هذيك المراة تتقول لها: وهذه ماشي تربيه هذه. وهي تتقول بنتها: جلسي تما، جلسي تما، تقتليني، جلسي تما. والبنت تغوات: ماما ماما، وسط الطوموبيل. ديك البنت ما بغاش تجلس اللور، بغات تجلس لقدام. هاد المراة عندها بنت وولد، هاد المراة حامله غتولد، هاد المراة كاريه هي وراجلها بيت، هذاك البيت مظلم، شايله فيه البوله، شاعل البوله باش تشوف اللي لداخل، شايله فيه البوله، حيت انا طليت واحد الطله لما بداو مخرجينها، طليت باش نشوف شنو عندهم. عندهم واحد الجهة في واحد القنيه، واحد البوطه صغيره، وداروا واحد الطابله فوقها شي ميعنات وشي تخربيق، زعما كوزينه، وشي حوايج، شي فوق شي، شي فوق شي، واحد السدادر هنا وسداري هنا، واحد البيت حبس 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 مظلم، حبس لداخل مظلم. كرهتها، كرهت هذيك المراة وكرهت ديك القرعه. واش هادو عندهم حق يولدوا الثالث؟ واش هادو عندهم حق يزيدوا الدراري؟ والبنت ها هي صغيرة تتغوت. ولا ديك البنت خلاتني نسوق ونشد الطريق ونشوف قدامي، وهي تترطع. ولما تدوز عندما تقول: غير شديها الشريفه، الله غير شديها، تتشدها تتزيد توجع اكثر. قتلتيني، غتقتليني، وشدوها عليا. والبنت تتعلق ليها في عنقها، واحد التربية عوجه، تتعلق ليها في عنقها وتتشد فيها وتتبكي مازال. تنقول لها: غير خليها شاده، خليها. وحاطه رجليها على ركبتي ديك البنت، وتنقول لها: صافي يا بنتي، صافي، خليك غير شاداها. ولات شاداها هكا وقاجه بيني وبينها، وانا سايق الطوموبيل، والغوات، والاخرى تتنقر: واش داك الولاده؟ والاخرى تتنقر: انا دابا خليت ديك الغليظة مولات الملك، مولات الدار، تتقول: ودابا خليت الراجل عيان، انا عندي السي خراز الراجل militaire، فهمتيني؟ الراجل عندي militaire، ودابا انا عرفتي دابا هو تيجي تينعس، خصو ينوض باش نوجد ليه القهوة ديالو، فطور ديالو، تيمشي مع 5 الصباح. والله الا خليته ما وجدت ليه. زعما بحال جاية فوق قلبها وما جاية ما باغياش تجي عندك خيتي، وان دي خيتي حرجتها وان هي جابتها وكذا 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 وكذا. الاخرى خدامه تتعاود انا جيت راه جيت من الليل من دوار جاف الله على رجليا وما عنديش حتى باش نجي وما عنديش حتى باش كذا حتى باش كذا. والبنت الصغيرة تتغوت، وانا تنقول الله ينعل بوك القرع وبوطاسيلتك واللي خلاك تتزوج كاع انت ودير ثلاثة دراري متابعين وما تزوجتي انت، قربتي تخرج من الخدمة ولا ما عرفت ما بقى لك والو تخرج عاد تزوجتي موتي الدراري متابعين. وديك البنت تتصيح. وصلنا لل maternité، وصلنا لل maternité وحنا واحد الوحله. شنو هي الوحله؟ لما درنا ديك المراة فوق ال chariot غندفوها، ديك البنت ما بغاتش تطلق من امها، بغات تطلع فوق ال chariot فوق امها، ما بغاتش تهبط. والدري اخر تيبكي، دري ما حيتنا الام، ما حيتنا لهذا، ما حيتنا لهذا. انا تغلبت وتقهرت. هذاك الطبيب قال لك واش شدوا عندكم الدراري الله يعطيكم الصحة باش ندخلوا المراة نشوفوها لداخل. دخلوا المراة وديك المراة شدات الدراري، ديك خالتهم ختمهم شداتهم خرجتهم برا، تيغوتوا بجوج برا، تيغوتوا بجوج بابا واه واه. وديك البنت تتركل بحال بعقلها تتركل في الارض. انا وليت غير هربان منهم في ذاك، ما عرفتش انا كنت نمشي في حالي. دابا سيدي نمشي في حالي، انا وصلتها اللي عليا درتو صافي. انا تنتسنى غير يشدوها تولد، نقول لهم صافي لا غتمشيو في حالكم، انا نوصلكم، غديوكم معاكم الدراري، ديوهم معاكم لان ما بقاوش مع امهم، تشوفوا اش غديروا. انا اش غندير انا؟ هو يخرج ذاك الطبيب قال لي شكون اللي مع هاد السيدة؟ قلنا لي حنا اخويا. انا قال لي اخويا ها هي غتجي الطبيبة تشوفها، راه معيطوا على الطبيبة. السيدة قال لك بغينا نشوفوا هاد، لا انت راجل ما تقربش ليا، انا طبيب مكلف بالولادة. قالت لك انت الراجل ما تقربش ليا، جيب لي طبيبه. وبقينا تما مسمرين والدراري تيتغاوتو تما تيبكيو وديك les urgences عامرة، وهذا بوليسي تيقول لك والو بس السي الخراز هذا. حتى جات واحد الطبيبة، السلام عليكم. السلام بخير كذا. قلت لها اختي راه هذا. قالت لي ايه في اخباري. دخلت عندها الطبيبة، هذيك الطبيبة الله اعلم جاتني بحال انت اخمات ما عرفت محقها. قالت خرجت قالت لنا خويا ديوها باقا ما عندهاش، باقا ما غاداش تولدش دابا. قالت لي هذيك السيدة اللي معنا، ديك المراة الملاك هذيك الغليظة، قالت لها قول الله يرحم والديك راه زعما الوجع راه عليها راه تتغوت. قالت لها انا لا باقا ما غتولد شيء، الله يعطيك الصحة، وكانت غتولد نولدوها، باقا ما غتولدش. حنا دقينا لها واحد البرا وسيروا ديوها بحالتها تتعاود ماشي وقتها نعاودو نهزوها. عاودنا هزيناها خرجنا بعدا ساكته شوية، يمكن ديك البرا اللي دكوا ليها ساكته، وهبطت هذيك ال coussin تكات عليه وطلعت البرهوشه ديك الجدرومه عاوتاني طالعه شاده فيها ماما ماما، هي القصة ديالي ماما. وداك الدري الاخر هو جالس اللور، ومشينا ورديناها للدار ديالها ومهبطينا عاوتاني ديالها. في الطريق كنت نعاتبها، قلت لها الشريفة الراجل راك شتي الحالة ديالو، شوفي انت فين ساكنة، واش الدراري شاد التربية ربيتيهم، راه تنديهم معايا حيت ما تتفرقوش معايا، حيت دابا تمشي انا ديما لدار الحديث. ان الدار الحديث، قالت لي الدار ديال الحديث تمشيو نقراو الحديث. انت قارية خرجتي من المدرسة؟ لا دابا دخلنا لمحاربة الامية ودابا تنديرو الحديث. مزيان تمشي لمحاربة الامية الحديث. ما قدمتيش شي خديمه تعاوني بها القرع، شي خديمه تخدمي؟ لا لا لا، قال لي ما تخدميش. وتن ما كانش تبغي يخدمك اليوم، من تيشوفوك مرا متحجبه ما تيبغوش يخدموك. لا ما يخدموكش، فين غيخدموك؟ فين غيخدموك انت بالبرقع والليقات؟ فين غيخدموك؟ انا ما شفتش شي بلاصة يخدموك بالبرقع والليقات، خضار جزار فرمليه، تخدمي شي بلاصة تجفي، ما يمكنلكش تخدمي هكاك. يمكن شي حاجة غتخلصي، شي حاجة تخلصي عاوتاني ما خصكش تحيدي الليقات. قلت لك انت تعاونية، وهاد دابا حنا تنديرو داكشي ديال الحديث، وهاد الحديث تخلصوا شي حاجة وتيخلصوكم؟ لا لا ما تيخلصونا شيء. تمشي انت الدراري تما والدراري تيتعلموا تا هما مع الدراري القراية تما وداك الشيء، هادشي تديري. قلت لديك المراة لا بشحال كاريه السيدة هذه؟ قالت لي 17000 ريال. هذا البيت يا السي عبد القادر فيها 3 شهور عنده ديال الماء والضو ما خلصهاش. والله الا 3 شهور دابا ما خلصش ليا الماء والضو. راه لقيتيني غنوضها معاه. الا ما بقاوش قادين على الكرا وما قادش على الماء والضو، انا خرجوا لي من محالي. حنا ولينا رجعنا من السبيطار، حنا ولينا داخلين في الموضوع ديال الكرا. هذيك تتشيل هذيك الهضره. الراجل كتنسالو 3 شهور ديال الماء والضو وكذا وكذا. خويا يقول لها ما يعطيك فلوس، ماشي ما يعطيكش فلوسك. وقت انا انت بقيتي تولدي ليه وكره، عمرو ما يعطيها فلوسها. لو بقيتي تولدي ليه وكتولدي تولدي، عمرو ما يعطيها فلوسها. وعلاش ما درتيش كاين هاد الولاده وهذا وهذا؟ قالت لي لا السي خراز، ما تقولش لي هذا الشيء، الله يرحم والديك، حرام داك الشيء حرام. قلت لها شنو اللي حرام؟ قالت لي كاين هاد الولاده. قلت لها حرام. وقلت لها اختي، نقول لك واحد القضيه، انا الحرام هو هادشي اللي درتي دابا. هي ساكنة البيت في 19,000 ريال، ما خلصتيش الموضوع 3 شهور، حاله ما عندكم شيء، مكرطين. الراجل مسكين تيخدم مرة في السيمانه، ما عرفتش تضرب ديك القرعه، تيضرب تماره كحله، وانت تتولدي لي. انا تنشوف هذه حرام، والله حرام. وتسميوها في الله سبحانه وتعالى. لا، ربي راه غيرزقهم. يلا دابا قولي هذا هو الحل. ربي تيرزق ايه، ولكن تيرزق بتاويل وبقسمه، وتعرف ربي سبحانه وتعالى تعرف اش تيدير. انت ضربه جوج دراري باقي صغار وزايده الثالث. شوف الحالة ديال البيت كي دايره. وانتم وشفت ديك الدار قديمة وعندهم واحد المرحاض وكاتبين الباب ديالو مرحاض، تقول مرحاض عمومي، مرحاض زعما عندك شي واحد غلط مرحاض. وعندهم واحد الروبيني وسط الدار، روبيني خارج من الحيط، هذاك هو الماء. عرفتوا هذيك بلاصة الماء تما، حيت باقي فيه الماء ومحفر داكشي تما باش يستعملوا الماء كاع. ديك هذا حبس. وهبطناها ومشيت في حالاتي، مشيت في حالاتي. وديك السيدة بعدا بغيت نخرج، هذيك اختو، اختها قالت لي السي خراز خويا، الا شد عليه عاوتاني وجا نعيطوا عليك. قلت لها شتي اش غديري اختي؟ هاكي واحد 10 فرانك هاي. شتي الا شد الوجع، هاد 10 فرانك راه غديكم للسبيطار. هزي اختك ديها للسبيطار. قولي لهذا الا شدها تصبر حتى الصباح. الا ما صبرت حتى الصباح، شحال نقول لك انا؟ هاكي 10 فرانك ديها للسبيطار. وهاد الدراري خليهم عند هاد المراة، يبقاو عندها، ما ديوش عاوتاني السبيطار. شي الشوهه ديال قبيله، يبقاو عندها حتى شوية اش غدير. ويا ديك المراة قالت لي لا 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 خويا، ما بقاوش عندي، انا راجلي militaire والصباح غير مع 5 الصباح. لا اسمح لي، انا ما نشد ولادها، ولادها صعاب اخويا، ما نشدهمش، لا كذا كذا. البنت شاقه على امها، دير الاخرى جالست في البيت فوق واحد السداري ديال هكا، والبنت شانقه عليها ديال هكا. مشيت في حالتي. قلت لك المراة اختي، انا اش غندير اختي؟ نبقى جالس معاها، نبقى جالس مع المراة نقول لها راه تسناها تولد، غتولدي، غنولدي، انا نديك لولدك. نبقى جالس معاها؟ انا حقي راه درتو، اللي عليا درتو. خصني اختي نمشي. ها 100 درهم ها هي، كانت قيمة 100 درهم عندها قيمة ديك الساعه. ها هي اختي، راه يهزكم والطاكسي. عطيتو 100 درهم، عطيتو 50 درهم، راه يهزكم يديكم وحطكم. الليل هذا عين ما شاف قلب ما وجع، ديوها للسبيطار، ولا كان الصباح يفرج الله. ومشيت في حالاتي، مشيت في حالاتي. وبقات رد بالي للتليفون على القرع باش يعيط ليا باش ما نجاوبوش، هو اللي عنده الرقم ديالي، باش ما نجاوبوش. اما عندي ما ندير انا يا خويا، اما عندي ما ندير. شغل العيالات، نبقى انا تنقص. لا جبدنا هذا الموضوع هذا على ما هو جاي، ما هو جاي. اللي قالت لي هذيك المراة تلاقيتها في القهوه. علاش قلت لكم كاين بعض الجرائم، جرائم تيديروهم ناس بعض الافعال ولا هي جريمه. واش دخلناكم بالله السيد دابا ماشي جريمه، ماشي مجرمه هذه؟ ها اللي ضرب هذا الراجل في واحد البويت فيه 4 متر، 4 متر ها مربع، وضربه بجوج دراري باقيين تيتباكاو، راك شفتو اش داروا، وزايده والده ليه. هذه ماشي جريمه؟ هذه ما تسميوهاش جريمه؟ وزايده مكملها ومجملها، عود ما تعري على كتافها وتنوض تعاون راجلها ودوك الدراري يدخلوا من الروض. اش دارت؟ دارت الخمار والحجاب والليغات وتمشي لدار الحديث غير تنتعلموا الحديث. وتلاقيتها في القهوة خدامه كما قلت لكم. مشيت عند داك صاحبي من ال restaurant ديال الحوت ولقيتها خدامه تما تغسل الماعن، وجهها عريان، مغطيه راسها ولكن وجهها عريان، ما دايرش البرقع، ما دايرش الخمار، يدي عريانين تتغسل الماعن. وقالت لي انا هي مرت القرع، انا هي اللي درتي فيا الخير، انا هي اللي ديتيني للسبيطار ولدت. قلت لها شنو ولدتي ديك المرة؟ قالت لي بنيه. قلت لها كاين الدراري كبروا شويه، وقالت لي كبروا. الدري الكبير دخلتو الصنعه، وحده دخلتو الصنعه، والبنت عند اختي عايشه مع اختي. ايوا عايشه مع اختي، اختي تخدم مسكينه تيغا في قهوة وداك الشيء وتتقابل ليها الدار، والصغيرة راه باقا معايا. والقرع فين هو؟ ويلي قالت لي ما قلتلكش على القرع، راه هرب ولد الحرام هادي دابا راه جات 3 سنين باش يهرب. راه قال لي واحد النهار حقا غنمشي نخدم في الدار البيضاء وكذا وكذا، مشى تسلف فلوس من عند الناس، هذا الدم اللي عنده 20، هذا الدم اللي عنده 10، كاع اللي تعرفهم، هذا كل واحد اش الدم اللي عنده. قالت لي هز حوايجو تاع جمعهم كاملين، واش ديك الطريق من تما باش الراجل. مشيت درت شكاية l'APJ، ومشيت عند هذاك الدري صاحبك اللي في ال commissariat تيعيطوا لي فلان، لا كان وقف معايا قال لي جيبي غير تصويرتو نقلبوا عليه وكذا كذا. مشى هرب. قلت لك ما مات ولا مشى شي بلاصة؟ قالت له العلم لله، 3 سنين ما عطاني خبار، زاد في حالته. ويا كان خدام في ديك الخدمة، كان جلس منها وبقى شحال هو جالس جلسو وما بقاش خدام. قلت له علاش هرب؟ ايوا قولها ليه. قلت له نقولها ليك علاش هرب، علاش هرب نقولها ليك. انتيا اللي كنتي تولدي، ماشي هو اللي كنتي تولد، انت اللي كنتي تتبرزي، انت اللي كنتي تتمشي للحديث، عاود ما تعاونية بحال هكا، كنتي دير بحال هكا من الاول، درتي بحال هكا خرجتي تغسلي الماعن في القهاوي وتضربي بدراعك وتخدمي، ما يطيحش ليه هو الطيحه هذه. ها قلت له هو القرع انا عارفو، ما كاين لا ملتحي ولا اخواني ولا دار طاقية ولا دار شي حاجة، كان هكاك. وكان تيقول لي هو مرتي راها دخلت مع داك الشيء ديال الاخوانيات ومع داك الشيء وهذا وهذا، وتتقول لي خصك دير اللحية ودير الطاقية، ديما تتخاصم معاها. ولكن دابا هرب، متيقنا هرب. قالت لك ما تيجي معاه كلشي، قالت لك انا باش تاكدت منه تسلم مع عباد الله تيجيو يدقوا عليا، باقي تيدقوا عليا. قلت له باقي ساكنين في ديك الدوار؟ قالت لي جرات علينا ذاك بنت الحرام، جرات علينا، خرجتني من تما نهار عرفاتو مابقاش يخلص، دعاتني وخرجتني. ودابا راه ولات لهي في الدوار ديال كذا في البرارك وتما ساكنة وكذا وكذا. هذه ماشي جريمة، هذه ماشي جريمة. القرع هرب وعنده حق يهرب، تغلب في الدنيا، تغلب وتقهر. سبب هذيك المراة والبليص ديالها والولاده ديالها والحالة ديالها وذاك الوش والتخربيق، ديك الليغات وداك الشيء والحديث وكذا وكذا. عاود ما تعاونوا في الخدمة وتعاونوا على المستقبل ديالو وعلى ولادو. تتولد ليه هو الراجل ما قادش مسكين، ما خدامش، تولد ليه هو ما خدامش. وشتو التمارين اللي دوزت معاهم انا في ليلة وحده دوزت معاهم التمارين عاودتكم في ليلة. كي غيدير هذا الراجل 3 الدراري بغات تولد ليه عاوتاني، بقى داخله تبكي، الدريه مريضه، هزوها السبيطار، الدري كذا، الدري الروض، ما نجيبو من الروض، ما عنديش باش نخلص الروض. اش غيدير؟ اش غيدير؟ جريمة، جريمة دارها هو اللي خلاها خدامه تتولد. اما كان يقول لها شريفه اجي يا بنتي، اجي يا بنت الناس، ها الكينه اشترك من السبيطار فابور، ما تولديش ما قاد شيء. لا قالت لي لا نودو كذا كذا، كان يستر بها بكري طلقها بكري، طلقها وتحمل داك الدري ولا جوج، تحملها ما تزيدش عليا انا. او الدري الاول كنجمع معاها، لا بقى ميك عليها وهي خدامه تتولد مع راسها. ها هو خلاها الدري ضايعين وزاد ضيعتهم هي. الدري حقا راه دبرنا عليه ولا تيدير الصنعة مع شي mécanicien ولا ما عرفت، والدريه راه عند اختي، حيت اختي تخدم هي مقابله ليها الدار، هاد الدريه ما تتقراش والدريه الصغيرة راها في الدار عندها، ما عرف فين حاطاها تما في الدار حتى لدابا. والاخر كما قلت لكم هرب وزاد مع الطريق. هادو ماشي جرائم. ملي بديت لكم هاد القصة وانتم تسمعوا غير جريمة في جريمة، جريمة في جريمة، تعدد ديال الجرائم. حنا ما تنحسبوش هادشي جرائم في حياتنا الخاصة وحياتنا العادية، ما تنشوفوش هادشي جرائم، اما هو جرائم. انا وتنقولها ديما، واحد النهار واحد الاستاذ كبير مستشار هو، وتتسمعوه ديما في الاذاعة، مستشار بلا ما نذكر سميتو، قال بان ما بقاش الولادة عندنا في المغرب بزاف، ما بقاش الولادات عندنا بزاف. كون هضرت معاه نقول له بغيت اخويا نزيدوا الولادات، انا شكون اللي تيولد في المغرب دابا؟ شكون هما مالين الولادات؟ شكون هما مالين 3 الدراري و4 و5؟ ها زعما تتشوفهم. اش غيقول لي بعض الناس دابا؟ الناس ما يولدوش. ما تولد تتخمم في هذا الزمان، تتولد تتخمم، تخمم صوب عش. اليوم الفرخ تيصوب العش ديالو عاد تيبيض، باللاش تيصوب العش ديالو عاد تيبيض. صوب عشك عاد بيض، صوب العش ديالك دير دارك بعدا عاد بيض. الا درنا كيف تنقولها ديما انا، العقد الزواج من غيكون غيتكسب، ماشي راه باها زوجها لي بصداق قدره وقدا وقدا. اتفقوا وقول وتم الاتفاق بين الطرفين على ان لا يلد، ما يولدوا شيء الى ان يكون عندهم مسكن خاص بهم، الى ان. غيبقاو عامين 3 سنين بلا ولاد. حتى يشوفوا الطريق من الضربة الاولى تولد تهزو داير هكا، هو مسكين تيخربق مع شي شركة مؤقت تتعطيه جوج دراري ثلاثه. وهذا الشيء اللي معمر السجون، وهذا الشيء اللي معمر السبيطارات ديال فابور، وهذا الشيء اللي معمرنا الدراري تنشوفوهم دابا ينعسوا في الزناقي، وهذا الشيء تنشوفوا الدراري البراش خدامين تيديروا ال solution وجو عمالين طوموبيلات في الرمبوانات مادين يديهم. هادشي هي الكارثه، لان حنا من صوبنا الحالة المدنيه، وتنقولها ديما، ما درناش فيها جوج اوراق. لما الحالة المدنية مثلا بحال هذه حاله مدنيه، ما درناش جوج اوراق. حاله مدنية نديرو فيها جوج وريقات، كناش حاله مدنيه، والورقة الثالثة نكتبوا فيها الا بغيتي تزيد الولد الثالث خصك اولا ان يكون لك ملك، ان يكون عمل قار، ان يكون لك عمل في تقاعد، ان يكون لك كذا، ونزيدوك. الا خويا درتينا جوج وليدات دخلتهم بحال المدنيه، اش غتزيد الثالث؟ علاش؟ اقول لك ما يمكنش الدولة عاوتاني تقول لهم لا ما تولدوش. وما الشينوا قالوا ما تولدوش، وما الشينوا عطوا امر ما تولدوش، وما اليابان اللي علموه الشعب ديالهم ما يولدش، علموه. الشينوا بزلوا عليه ولد واحد، ها واليابان علموه يدير ولد واحد، علموه، هضروا باش يدير. المغرب ديالنا راه كبير وصغير، المغرب ديالنا كبير ولكن راه صغير، عندك صاحبو المساحة كبيره. هذه جريمة من نوع خاص قلتها لكم اليوم. نطلب من الله الناس يستافدوا وياخذوها في عقلهم ويعرفوني اش بغيت نقول وشنو تنخرج من قلبي. كاين بعض القنوات اللي تيهضروا على هذه المواضيع، مع ان هذه المواضيع هي غيكون فيها جدل، تيكون فيها حديث شد ورد، ولكن هذوك القنوات تيبقاو يحيدوا التعليقات، تيحيدوا التعليقات، تيديروا يخلوها التعليقات اللي تيبغيوهم. انا قابل اي تعليق يتقال في هذه الحلقة هذه، انا قابل اي commentaire، اي نقاش بيني وبينكم. الا ما جاوبتش عليه مكتوب غنجاوب عليه في الحلقة الجايه، في البداية الحلقة الجاية او الحلقات الجايه. نقول واحد كتب لي واحد التعليق وقال لي وقال لي وقال لي، وهاش تنقول انا ردا عليه، ويكون نقاش بيني وبين المشاهد، ويكون نقاش بينكم بعضياتكم المشاهدين حول هذا الموضوع هذا. اذا قال واحد خراز عنده الصح، واحد عنده حق يقول خراز غير تيخربق، ولكن علاش تيخربق؟ علاش عنده الصح؟ وتوصلونا حنا في les commentaires، توصلونا اسي الخراز راه عندك الصح، ولا اسي الخراز راك غلطتي في هذه القضية هذه، ولكن بلا ما يدخلنا الواحد في المتاهات. الا كنا تنبغيو بلادنا، تنبغي الوطن ديالنا، ما تقولش لي عافاك الله يكثر خيرك وخلي الناس يولدوا وماشي انت اللي تعطيهم وكذا كذا ورزقهم راه كاين ورزقهم يجيبوا. خلينا الهضره، الله يرحم والديكم. نعيشوا في الواقع. لكن الناس نبغيو بلادنا، نعيشوا في الواقع الملموس باش نصلحوا بلادنا ونزيدوا لقدام. هذه اللي قلتها اليوم بعض الناس ما يعتبروهاش جريمه، وهي جريمه، جرائم متعددة من A à Z. والى حلقة قادمة ان شاء الله. كنا واحد النهار خدامين في l'APJ، قالنا نمشيو ننتقلوا لواحد البلاصة حدا قال الكبير، حدا واحد البلاصة خلا، غير خلا خلا. كاين واحد الدوار تما عشوائي فيه البلاد وداك الشيء شوية بعيد ليه. كان واحد الطريق دايزه رمل، غير رمل دايزه. دابا ولا فيها الجامعة وداك الشيء تبنى. دايزه واحد الرمل، وديك الرمل باقي عاقل، خاص ترد بالك مال الاستماع، كانت تيغرقوا تما الطوموبيلات بزاف. وتما واحد السيد عنده كروسه ديال العود. هذاك السيد عنده شي فريحه تما، دار شي فلاحه، دار شي زرعه تما. كاين الناس ديال شي فلاحة كبيره، هذا عنده قطار، هذا شي ثلاثة الخدامه، اربعة الخدامة ديالهم تما، وراه حيدوا داك الشيء كاع اللي كان تما، لا هذوك البلاد ولا كذا، وبناو ديك الدنيا هذيك. يمكن كانوا هذوك غير مترامين على ديك الارض هذيك، والله اعلم، انا ما عرفتش. هذا السيد هذا لقى مزير، وتعرفوا شنو مزير؟ غنشرح الناس اللي تعرفوا مزير تعرفوه، الناس اللي ما تعرفوش غنشرحوا لكم. مزير هو ذاك المخلفات ديال البهايم. البهايم من تيكونوا في الكوري تنجمعوا داك، حاشاك، داك الزبل ديالهم كامل اللي تيديروا به، تيسمدوا به الارض، عرفتوه؟ تيكون تبن وتراب وكذا وكذا، وداك المخلفات ديال البهايم تيجمعوا، هذاك تسمى مازير. وهذا المازير هذا تيديروا الناس، تعرف الناس باش تيصوبوا الفلاحة ديالهم تيديروا الادويه، تيديروا الفوسفات، تيديروا كذا كذا، ولكن بزاف الناس اللي تيخدموا بداك المازير لانه مهم، مهم للارض. مازير مهم للارض، راه تعرفوها الفلاحة والناس العروبيه. وراكم تمشيو ولا مشيتوا للدواور، دزتوا في العروبيات، تتلقاو تيكون واحد الدوار ولا جنب الطريق حاطين. كمام ديال مازير. هنا واحد بزاف كما تنقولوا عرمه ديال المازير، هنايا هنا بزاف، هنا شويه، هنا بزاف، هنا شويه. وتيظن واحد مثلا كان مديني، المدينة تيهز من تما، تيسحب داك الشيء غير رامينو تما. هذاك الشيء ما رامينو شيء، هذاك مازير. اي دوك المخلفات ديال البهايم ديال الكوري، داك الشيء تيخرجوا من الكوري كامل، تيجيبوه وتيحطوه جنب الطريق، لان كاين وحدين تيجيو يشريوه من اللي عندهم فلاحة الليمون، اللي عندهم l'avocat، اللي عندهم، تيجيو يشريو من عندهم. اللي جا تيخرج الناس في الدوار ديال من هذا، تيدير معاه الثمن، تيهزوه بالكاميو تيديوه. وهذوك مول الفلاح اللي عنده البهيم، فيما تينكس الكوري، كما تنقول العروبيه، تنكس الكوري، تيدي داك يحطو تما جنب الطريق باش يولي عنده بزاف، باش اللي بغى يشري تيدوز تيشريوه، وتيشريوه وتيديوه الناس. هذاك شاف داك مازير مرمي تما وبزاف، تقريبا شي كاميو ولا شي pick-up مخوي تما. هو مهم داك مازير فلاحتو، جاب كروستو وبدا تيهز تيهز، هو تيهز ولتحت اشنو لقى؟ لقى واحد المراة ميته، ولقى مقتوله، ولقى حمراء بالدم، ولقى هذه ليها جوج ميكات، دوك الخناشي ديال الميكات ديال البلاستيك اللي تيديروا فيهم الاسمده، بحال ديال 50 كيلو، خناشي البلاستيك ديال 50 كيلو، مدخلين لها وحده على رجليها ومدخلين لها وحده من جهة راسها. اي بغاو يدخلوها كلها، يمكن ديك ديال 50 كيلو ما دخلت شيء، ان المراة كبيره، دخلوها من هنا وغطاو لها اخرى من هنايا، وديرنا تحت داك مازير اللي جابها تما، حطها وخوى عليها داك مازير، خوى عليها تما، قال زعما ما غيدي حد، هذاك راجل لقاه. حنا تعلمنا، مشينا لعين المكان، مشينا لعين المكان. وديك الساعة انا في البداية ديال الشرطة القضائيه، وغاديين معايا واحد الفحول ديال الشرطة القضائية ديك الساعة اللي كانوا معايا هذا السيد الحاج، ومعايا با عبد السلام الله يرحمه، ومعايا شي ناس كانوا شي خمسة حنايا، والغريب واحد الراجل كان costaud وكان pigiste وكان ما تيرضاش. غادي ونا تابعهم، داك الشاب الصغير متدرب غادي من اللور تابعهم. انا في la PJ، لان عاد بديت، كنت في الدائرة وجيت لتما، كنت في الهيئة الحضاريه، من بعد الهيئة الحضارية الدائره، من الدائرة جيت تما الشرطة القضائيه، باقي ما عرفتش الخدمة ديالهم كيفاش دايره. وصلوا لعين المكان، وصلوا لعين المكان، لقاو ديك المراة حيدنا عليها داك مازير، حيدنا عليها وهي محطوطة تما. جاب با الله يرحمه، حنا غير وصلنا، الناس سيروا كحزوا عباد الله، كحزوا عباد الله. با عبد هو يجبد ديك الميكه ديالها، لقاوها عندها واحد القنبه هنا على عنقها مقجوجه منها. حيد لها الميكه التحتانيه، تلقاو عندها هنا تحت بوطها الدم بزاف، ولابسه غير واحد combinaison بوحدو، ما لابسه حتى شي حاجه، حتى الملابس التحتية ما لابساهاش، شعرها كله مشتت وعامر بداك المازير وحالتها حاله. Bon، قال لك ردوا داكشي كما كان، تيجي وكيل الملك، ردينا داكشي اللي كما كان. جاو الدراري ديال التشخيص القضائي، التشخيص القضائي بقاو تيقلبوا، غيشدوا شي بصمة تما يلقاوها، ان ديك المازير باقي ماشي ناشف، ديك المازير شوية سارد، والسيدة تكرفست شوية مع كانوا فصل الشتاء، تكرفست شويه، ما عندهم يشدوا بصمات. الدراري تيصوروا صافي، ماشي بحال الحمد لله اليوم مسرح الجريمه. وجا نائب وكيل الملك. انا ذاك الوقت ما عرفش القوة ديال وكيل الملك يحضر لعين المكان. وجا النائب ديالو، النائب وكيل العام، تنسمعهم تيهضروا، باقي انا ما عرفت، ما شادش في الحرفة مزيان، تيقولوا ها هو جاي، ها هو جاي، ها هو جاي. بقيت تنقول مع راسي على هو اكثر من الوالي ديالنا، على هو اكثر من الشاف ديالنا، ما عرفش مزيان، ما عرفش. مع انني كنا تنعرفوا في الدائره، الضباط اللي كانوا في الدائرة تيتصلوا به. انا ديك الساعة مفتش، ما عمري ما اتصلت به انايا. من جا تنشوف واحد الاحترام تعطاو كبير، وجا وشاف داك الشيء وهذا وهذا، وعطى التعليمات، قال لنا شوفوا ديروا مجهودكم باش تعرفوا شكون هذا السيد هذا، ديروا مجهودكم باش هذه راه هذه شي انتم تشوفوا مقجوجه وباقا مسكينه، بنت تقريبا عندها واحد 30 عام ولا 28 عام، شوفوا واش داروا لها، ديروا مجهودكم وكذا وكذا وكذا. عطى التعليمات ديالو مشى. هزينا البنت ديناها لمستودع الاموات. قال لي في ذاك الوقت با عبد السلام، وانا هذه حديث انا والسي عروب تنهضروا انا وياه، تيقول لي وتيفكرني، قال لي ياك مشيتي انت، قال لك انت وعبد السلام، قال لك سيروا معاها. ايوا نسيتي، تنتفكر تنقول ايه، مشينا معاها، مشينا مع ديك البنت في السيارة ديال نقل الاموات وديناها حتى la morgue، مستودع الاموات، ودخلات وحيدنا حنا دوك الميكات، عاوناهم تم، حيدنا الميكات، شدوه هما. داروها في الثلاجه، دخلوها. حنا شدنا دوك الميكات، قلنا ديك انا في غنرميهم، قال لك رميهم هنايا، واحد طارو تما رميناهم. شوف كيفاش كانت الخدمة بكري، ما عارفينش حنا. حتى با عبد السلام تا هو ذاك الوقت باقي ما يمكن ما شادش، يمكن ما عطاش قضية اهميه. شدينا دوك الميكات، شديناهم ورميناهم، ومكتوبين شركات كذا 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 والتليفون وهذا ديال الاسمده. حنا شديناهم حطيناهم في واحد طرو تما حطيناهم، ما عارفينش بان هذاك محجوز، ما عطيناش قيمة بانه محجوز ويخاد بعين الاعتبار ويمشي وتقرا وشوف هاد الشركة شكون هي وكذا وكذا وكذا. خرجنا من تما وقال لي با سلام يلاه نمشيو نتقهواو ومن بعد نطلعوا l'APJ، الدراري غيدوزو من تما باش نشوفوا اش غنديروا، نشوفوا شكون هي هاد البنت كذا كذا. الدراري ديال التشخيص القضائي خداو ليها البصمات ديالها باش يعرفوا شكون هي هاد البنت هادي، مشاو باش يعرفوها زعما la carte nationale وكذا. با سلام حنا جالسين في القهوة تنشربوا قهوة وقال لي اجي هذوك الميكات اللي درنا تما خلينا عنده دابا يرميهم. انا قلت له رميهم، اش غيديروا بهم؟ قال لي لا لا، قال لي خصنا نديهم لل commissaire ندخلهم ليه. هاد الميكات ربما خدامه في شي شركة ولا شي حاجة وشدوهم دوك الميكات ديال الشركه. الراجل بحال علم، بحال فاق، بحال تطرش، وقف: لا لا، نديهم. وحنا نرجعوا لمستودع الاموات ودرنا دوك الميكات، زدنا بدنا في واحد البلاستيك وخرجنا. قلنا هادو راه يبقاو عندنا. المراة شنو بقى عندها؟ بقى عندها ال combinaison اللي لابسه وحفيانه وما عندها حتى شي حاجة اخرى. عندها واحد المقيبط هنايا باقي عليه واحد المقيبط، هذا الشيء اللي عندها، لانه حتى السي بين التصاور ديالها ميته اللي هذاك المسطره ما عرفتش انا كيفاش خباها، لان ربما هي copie، هي غير نسخه ديال المسطره، ولكن فيها حتى التصاور ديال ديك السيده. قال لي هي السيدة ما عقلتي شيء، ما خدمناش فيها وبقينا تنهضروا. المهم هذيك السيدة بدا البحث على السيدة هذه. هاد السيدة هذه ما عندها لا بطاقة وطنية لا حتى شي حاجه، ما عندهاش بطاقة وطنيه. هاد السيدة هذه حسب ما لاحظوا الاخوان رجليها من تحت من القدم مشرطين، اي ماشي بنت المدينه، بنت العروبيه، بنت الفلاحه، رجليها مشرطين. ودوك الرجلين المشرطين تشوفوهم تيكونوا غير عندنا في ساكن اللي تيضربوا تماره وداك الشيء، تيكونوا تفلحوا لهم رجلين. هاد البنت يمكن تخدم في الفلاحة في العروبية ولا تخدم كذا، تلبس غير الصنداله ديال الميكا وداك الشيء، هاد الرجل عندها تفلحوا. وقال لي ديك السي عبا الرب، قال لي ماشي قلت لكم انا هذه راه بنت العروبيه؟ ماشي قلتها لكم؟ هذا رجليها اللي كانوا مفلحين كذا كذا، هذه راه ماشي بنت المدينه. اذا قضية خايبه. اذا جابها من العروبية وجابها للمدينة ورماها، جابها. اذا هذا اللي جابها من العروبية ومازير فين تيكون؟ في العروبية عند الناس اللي عندهم البقر. هذا جابها من العروبية ورماها في المدينه. امها، باها، شكون هي، سميتها، ما عارفين حتى شي حاجه. بقينا حنا دوك الدواور اللي بجنب البلاصة فين لقيناها، تكلفنا حنا شي ثلاثه، دينا واحد رانج روفر كانت عندنا خضراء باقي عاقل عليها، ومشينا لدوك الدواور تنقولوا لهم هازين صورتها، لان عطوها لنا مصلحة الجريمه، يا ربي تشخيص قضائي، ودينا شي ثلاثة تصاور ديالها وديناهم وتنبينوهم دوك الناس ديال ذاك الدوار، دوك الدوار اللي تما قراب: تعرفوا هذه؟ لا. تعرفوا هذه؟ لا. تعرفوا هذه؟ لا. كما قلت لكم واحد المرة ما تقول شي واحد تعرف هذه، تيبقى تيفرحك وفي الاخر تيزنك، تيقول لك هذه هذه تنعرفها، هذه تنعرفها، انا ما خفتش عليها، هذه تنعرفها هاد السيدة هذه، ولكن ما عرفتش فين تنعرفها. هي والو، حتى تيفرحنا تنقولوا هذا تيعرفها، تيقول لك تنعرفها، ولكن اخويا ما عرفت فين شفتها الصراحه، ما عرفت فين. نقول لك شفتها، ماشي ما شفتهاش، شفتها. وعيط لمرتو: اجي عايش، اجي شوفي هذه. مرتو تا تبغي تتبع كلام راجلها: شفتها. وفين شفتيها؟ عندكم في الدوار؟ لا. فين هذه؟ بحال شفتها ياك، بحال معروفه. قلبنا هذوك الدواور كاملين، ضربنا على هذوك الدواور كاملين، حتى واحد ما تعرفها. كاين تما شي اربعة الدواور تما عشوائيين بلا وكذا وكذا وكذا، والو. ضربنا واحد اليومين حنا تندورو تما. هنا وصينا المقدمين، وصينا الشيوخ، مشينا عند القايد تنوصيه تنهضروا معاهم، تنقول له ودي هاد التصويره خليوها عندكم، هي في القياده، الا جا شي حد، الا جا كذا كذا كذا. داز واحد الاسبوع، او اقل من اسبوع، اقل من اسبوع كما قال لي السي عروب وكما في المسطره. داز واحد الولد. من واحد الدوار من سيدي يحيى، اي هذه ديك الساعة كان سيدي يحيى كان باقي في الثمانينات، راه محسوب بحال نقولوا واخا مدينة سيدي يحيى كان دوار سيدي يحيى، واحد الدوار ساد على سيدي يحيى. واحد الولد طاح بالموتور، الموتور ديال باه، كان دايز في السكة وشاف train جاي، train قرب ليه بزاف، هو يكسيري الموتور، يمكن تلاقى ليه مع السكة هذا وهو يطيح، طاح وكلاها، طاح في واحد الحفرة وكلاها مزيان، كلاها مزيان. جابوه للمستشفى ديال الادريسي في قنيطره، جابوه وتما توفى. القضية عند الدرك الملكي، ضربوا ال train، لا ما ضربوش ال train، راه هو طاح قبل ما يجي ال train، طاح في ديك الحفرة حيت غارقة ديك البلاصة بحال القنطره، طاح لتحت، ما عرفت دبر راسو. ولكن ذاك الدري جابوه من مستودع الاموات، من مستشفى، من المستعجلات، جابوه المستودع الاموات وجا معاه بواه. بالصدفة بواه لما جا تما، جا دخل المستودع الاموات، قال لي هاد الوراق اللي غتجيب، هادي غتجيب، هادي غتجيب، هادي غتجيب. كما تيقول هو، تيقول انا ولدي دخلت المستشفى، جات امو تتبكي، قالت لي بغيت نشوف غا ولدي، بغيت نعنق غا ولدي، بغيت نعنق غا ولدي. هذاك الراجل اللي عساس في المستودع الاموات كان واحد الراجل شيباني، الله يرحمه مسكين، با الصحراوي، كان تما خدام. قال لي سير سير سير، دخل مع مرتك، دخل معها تعنق ولدها تما داخل. هذاك الدري اللي مات لانه في الصنادق، دوك الصنادق تعرفوا دوك الثلاجات، الله يسترنا ويستركم ويحفظنا ويحفظكم، دوك الثلاجات ديال مستودع الاموات. هذاك الاب كلفوا الاخر تيكتب، قال لي سير سير خلاها تعنق ولدها ولا هذا. الاخر مشى تيجبد دوك الصنادق، ما عرفش هو بالضبط كاين واحد 4 صنادق فين ولدو دخلوه، يمكن مع الموت مع دايخ. مجبد واحد الصندوق هكا حل، تيبان ليه السيدة ميته، بغى يردها ومرته واقفه، قالت ليه ها واش عرفتي شكون هادي؟ عرفوا البنت، قالت لها هادي فلانه. قالت لها البنت، هرد الصندوق ودخل هذاك مول la morgue، قال لي واش تي ولدك؟ قال لي ما سمع الصندوق تحل، قالت لي لا راه جبدنا غير الصندوق غلطنا، ها ولدينا. جبدت ولدها، طاحت تبكي عليه وداك الشيء وهذا وهذا، طاحت تبكي عليه وكذا وهذا وهذا. وهي تدور في ذاك مول la morgue، مسكتوها، قالت لي يا سيدي هاد البنت هذه شحال قلبت عليها امها مسكينه، راه ما خلاو ما قلبوا عليها، هاد البنت هذه اللي مدفونة اللي ميته هنايا. قال لها واش تعرفيها؟ قالت لي تنعرفها. هو عارف حنا بان حاطينها تما وحنا ما عارفينش العائلة ديالها. وبزاف الناس مساكن اليوم sans famille، بدون عائله، بحال دوك الحماق مساكن اللي تيكونوا غاديين في الطريق، تضربهم بالسيارة وغاديين في الطريق، تيموت، تيديوه la morgue، تيخليوه تما واحد المدة ما تيسول في حد، تيديو يدفنوه، تيسموه عبد الله، تيدفنوه، يعطوه نمره وتيدفنوه وما عندهم ما يديروا ليه. هذيك السيدة بقات تتسنى واحد المدة باش حنا ناخذ تعليمات مع السيد الوكيل العام ونقول ليه صافي خويا غاديوها يدفنوها. هذيك السيدة شافتها، عرفتها عرفتها. لما عرفتها عيط عندنا هذاك السيد مول la morgue، قال لك اجيو. مشينا ال groupe كامل حنا بخمسة بينا ولا ستة بينا، مشينا كاملين، كنا brigade وحده، ومشينا la morgue. مشينا la morgue لقينا ديك السيدة اول تتبكي على بنتها في واحد الحاله، على ولدها الله يحسن العوان في واحد الحاله. ولكن تسولنا راجلها وهي كانت بحضورها وقالت لنا بنتي هذه السيدة ها سميتها ها سميتها ها سميتها. هذه السيدة سميتها ميمه، تقول هي حسب مسطرة سميتها ميمه. قالت لك هذه راه ميمه وعايشة غير مع امها، وهذه سيدي واحد 10 ايام وهي غابره مسكينه، امها كانت حماق، ما خلات جدارميه، ما خلات بوليس، ما خلات كذا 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 كذا. فين ساكنين نتوما؟ في الدوار فلان فلان. هذا من دواركم؟ اه من دوارنا. صافي bon، قال لي الله يرحم والديك، واخا ولدكم ميت تمشيو معنا لل commissariat la PJ، ناخذوا غير واحد جوج كلمات وصافي. هزيناهم والناس ساكن، راك تعرف واخا الموت تيطيعوا المخزن، وكريه كانت طاعة المخزن طاعة كبيره. مشينا دينا ديك المراة وداروا لها محضر، تقول في هذه السيدة سميتها ميمه، وهذه السيدة هذه فين ساكنه، فين ساكنه، فين ساكنه. السيدة خليناها مع ولدها وراجلها، داوه قضية عند الدرك الملكي، وحنا مشينا تنقلبوا على هذه السيدة اللي في ذاك الدوار. مشينا تما ولقينا الام ديال البنت. الام ديال البنت تهضروا معاها، قالت لك سيدي بنتي هذه 10 ايام ما خليت فين مشيت وكراريتي، كيما تيقولوا كراريتي كراريتي، راه قالت لي كراري عند البوليس وكراري عند الجدارميه. ومشيت للمدينة كريت عند البوليس وقال لي سير رجع عند الجدارميه، ومشيت عند الجدارميه كراريت وكذا وكذا وكذا، لان بنتي تتخدم في القنيطره وتمشي وتجي. ومشيت انا، وقال لي خدامه في قنيطره، ومشيت خدامه في قنيطره، ما جاتش، سيدي عند البوليس. ومشيت عند البوليس، ومن بعد مشيت عند الجدارميه. البوليس داروا لك محضر. كيفاش محضر سيدي؟ كتبوا لك؟ لا، ما كتبوش. قلت لهم ودي واحد بنت تنقلب عليها وداك الشيء وهذا. عطيتهم واحد الصورة ديالها عندي، ودخل واحد البوليسي لداخل وقال لي بنتك ما كايناش. هنا تنقول واحد القضيه، لا البوليس، لا الدراك، لا المخازنيه، لا كذا لا كذا. شوف كيفاش كانت الخدمة بكري، كانت شوية عوجه الخدمه. واحد المراة جات تتقلب على بنتها وتتقول بنتي هذه مثلا 5 ايام ولا 6 ايام ولا 10 ايام ما كايناش في الدار، وجايبه مسكينه واحد الصورة ديالها تتوريها للبوليس. والبوليس يدخل قلب، قال لها ما كايناش هنا. زعما بنت هذه ما غتكون مشدوده، هي غتكون غير مشدوده، ما عندها حتى شي حاجه، صافي. ولا داتها la morgue، المستودع الاموات، ها ذاك المكتب الصحي غيدخل يقول لا، ما ميتاش، ما جابوهاش هنا. ولا دو على الجدرمي يقول ما جابوهاش هنا. ما كانش بحال اليوم. وهنا تنوصي الاخوان اللي جات في الحرفه، من يجي عندك واحد وقال لك ولدي تالف 4 ايام، 5 ايام، ما كاينش ولدي، ما تقولش وسير تقلب شويه، وسير تدوز 24 ساعه، ولا سير قلب 48 ساعة ترجع عندنا. لا لا، ما كايناش هذه. شحال من واحد تيمشي لواحد من العائله، تمشي يقلب عليه وتمشي عند البوليس، يقول له ودير واحد 24 ساعه، الا ما لقيتيش اجي عندنا، جيب تصورتو حق زيد واجي عندنا. لا، ديك الساعة خصو يدخل داك السيد، ديك الساعة خصو يدخل، خصو يجلس قدامه. نعم، الا هاد الدري كان واحد الساعة خرج ولا بنت خرجت، تيقول لك اسيدي راه خرجت مع 4 وهذه دابا 8 باقا ما جاتش، خفنا عليها. تقد تقول لي خلي شويه، راه 4 السوايع ولا 5، ربما صاحبتها، ربما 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 يا مثلا، وماشي مثلا، ماشي مثلا في الليل تيقول ولدي خرج مع 8 وما جاش، دابا حنا الليل ما جاش. تقد تقول ليه والصباح اجي عندنا، ربما الدري بات عند شي صاحبه. ولكن باش تسمع واحد يقول لك انا ولدي غابر 3 ايام، 4 ايام، وتقول ليه دير واحد شوية ورجع عندنا، عاود قلب، عاد تاكد، لا لا. surtout القاصر، اذا كان واحد قاصر، surtout القاصر، الدري الصغير، ديك الساعة تصنت للسيد، ديك الساعة قول له ولدك ولا بنتك شحال في عمره؟ قل من 18، دير المحضر ديالو، البحث لفائدة العائله. ديك الساعة خبر المدير العام الامن الوطني، اخبر القيادة الدرك الملكي، هاد الدري راه مشى عنده صغير قاصر كذا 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 كذا، خبر حيدو، لان انت ما قيدتي والو، والصباح الدري راه معلق في شي شجرة مقتول ولا مذبوح ولا شي مصيبه. هنا نعطيو قيمة الناس تيقلبوا على ولادهم، ونديروا مذكره بحث ونديروا ال message ديالنا على الصعيد الوطني، ماشي نبقاو سير من بعد، سير غدا، سير 8. ما شكون تيقول لهم؟ انا شحال من مرة سمعت سير دير واحد 48 ساعة واجي عندنا، دير 24 ساعة واجي عندنا. ما كايناش هذه، كاينش. انا جيت عندك، دير لي مذكره بحث، دير لي مذكره بحث.